مرحبا وسهلا، حياكم الله، كل عام وانتم طيبين، تقبل الله طاعتكم، اسال الله عز وجل يتقبل منا ومنكم سائر الاعمال. اليوم عندنا تحدي مع امون وفطوم، تحدي الدقيقة، بنشوف شو حصيلتهم في كل واحد وعربانته. يلا خلوكم معنا. نبدي؟ فاطمة نبدي؟ فاطمة تركي تركي العربانة سير دوري. خلاص بتخل بعدين لا تقولين ها تبت... اي خلاص خلاص خلي آمنة أول شيء. يلا يلا يا آمنة، يلا يا آمنة، يلا يا آمنة. فطم فطم شوي. يلا باجي 25 ثانية. يلا بسرعة يا حميد، دز العربانة حميد، خلي عربانة واحدة بس. يلا يلا باجي نص دقيقة. ها ها شو؟ ها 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 يلا 1 2 3 جو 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 جو. يلا يلا بسرعة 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 فطوم، شو تبين تشترين؟ يلا بسرعة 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 بسرعة. يلا وين وين؟ يلا بسرعة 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 بسرعة. انت تمشين على راحتك. يلا حركي، يلا حركي بسرعة بسرعة، خلص الوقت. براحتها ما بتختار شيء. فطوم يلا بسرعة اختاري. دقيقة بتخلص، بتخلص الدقيقة. أمنة ما بنتي تختارين حق فاطمة، فاطمة روحي تختار. بسرعة بسرعة بسرعة. يلا يلا فاطمة بسرعة باجي. ها 1 2 3.